نفر هيرو. النهاردة هنتكلم عن مومية كليوباترا. مش كليوباترا المشهورة اللي انتوا عارفينها، لا، كليوباترا كانداس. ودي مش ملكة خالص، دي واحدة كانت بتنتمي لعائلة من الأشراف اللي عاشوا في مدينة طيبة. الكلام ده كان في القرن الثاني الميلادي، يعني سنة 100 وحاجة بعد الميلاد. كان في العصر الروماني وكان تحت حكم الإمبراطور تراجان. احنا لقينا الموميا بتاعتها في منطقة جبانة الأشراف في البر الغربي في الأقصر. الموميا الحقيقة مهمة جدا ومميزة. لما لقيناها لقينا ان هي اتحنطت باسلوب مختلف عن الاسلوب اللي كانوا بيتبعوه قدماء المصريين في عصر الاسرات، يعني تطور في التكنيك شوية او اختلاف شوية في التكنيك في العصر الجريكو رومان. كانت محنطة من خلال مجموعة من اللفائف الكتانية الناعمة جدا، وده العادي. لكن الجديد ان فوق هذه اللفائف كان في حتة قماش كبيرة قوي بتلف الموميا بالكامل من الكتان ايضا، يعني حاجة كده شبه الكفن اللي احنا بنستعمله في هذه الايام. وفوقها في مجموعة من الأربطة أو الشرائط اللي بتتقاطع أفقيا ورأسيا علشان تضم اللفائف على جسم المومياء. كان في كمان بين اللفائف الكتانية مادة لاصقة سميكة جدا، تقريبا حاجة كده شبه الجبس. لذلك المتخصصين لما حبوا يعملوا فحص للهيكل العظمي للمومياء واجهوا هذه المشكلة، ازاي يفكوا اللفائف الكتانية، وما عرفوش يفكوها. فبالتالي الفحص اللي اتعمل ما كانش كامل، لكن نتيجة الفحص بتؤكد ان الجسم سليم، ما فيهوش اي مشكلة، ما فيهوش اي كسور. في كسر واحد بس في الرطف الايسر، الهانش، يعني من الناحية الشمال. احتمال كبير ده ما يكونش بسبب حادثة، ده ممكن جدا يكون بسبب ربط اللفائف الكتانية بصورة شديدة، لما شدوا عليها شوية حصل هذا الكسر. لكن كمان الفحص أثبت أن البنت ماتت وهي في سن مبكرة جدا، كانت صغيرة جدا لما توفت. وفي نص مكتوب على التابوت بيؤكد انها ماتت في عمر 17 سنة وشهر و25 يوم بالظبط. شايفين الدقة؟ يعني هي تعتبر طفلة لسه ما كملتش سن الرشد. الحاجة كمان المميزة ان احنا وجدنا جوه التابوت مجموعة من الأدوات الجنائزية اللي موجودة معاها، مجموعة من مقتنياتها الخاصة، زي مثلا تاج على شكل إكليل، لكن التاج ما كانش محطوط على الراس، كان محطوط جنب المومياء داخل التابوت. وكمان كوليه أو كوليه، يعني عقد أنيق جدا معمول أو مصنع من زهور التوت. ولقينا كمان حاجة مميزة، مشط من الخشب. الحاجات دي موجودة وباينة على الصورة اللي قدامكم. طبيعي جدا ان في العصر الروماني كانوا بيحطوا بورتريه على وش المومياء، يعني رسم على وش المومياء. ده بيعادل اللي كان بيحصل ايام الاسرات في العصر القديم لما كانوا بيحطوا ماسك على الوجه. المومياء دي موجودة حاليا في المتحف البريطاني.